السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نتكلموا في فيديو على واحد المرهم اللي كيتباع فقط في الصيدليات بوصفة او بدون وصفة طبية، اللي هو نازوليبر بوم. هاد المنتج هذا او هاد العلاج هذا اللي هو كيقضي لنا على الانفلونزا، هذا انسداد الجيوب الانفيه او احتقان الجيوب الانفيه. داك المشكل اللي كيجي يا مع الحساسيه يا مع الجو مره سخون مره بارد، بنادم كيضربو البرد كيحصل اولا كيولي عنده انزعاج في الجهاز التنفسي. هذا المرهم هذا اللي هو كيتباع في الصيدليات كيحتوي على خلاصه ديال زيوت اساسيه ديال الاعشاب اللي هي كتعتمد على طب ديال الايروفيدا، اللي هو اعشاب او طب قديم كانوا كيعتمدوه الاطباء القدماء في العلاج البديل بالاعشاب. كيقضي لنا على انسداد الجيوب الانفيه وبالتالي تنفس سليم، تنفس طبيعي، كينقي لنا الجهاز التنفسي او الجيوب الانفيه من المخاط اللي كيكون كيسبب لنا انزعاج. طريقه الاستخدام ديالو اما كنشموه مباشره هذا الانبوب، اولا كنديروا شويه في الماء غليان وكنغموا ونستنشقوا هذاك البخار ديالو 3 المرات في النهار. طريقه الاستخدام هي هذه. وثمن البيع ديالو هو 35 درهم في الصيدليات، 35 درهم، والانبوب كيجي فيه 50 غرام. كان هذا هو الفيديو ديال نازوليبر بوم. نتمنى يكون نال اعجابكم. شكرا لكم على حسن المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.